السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بمشاهدينا الكرام عبر قناة أمين كريد. الآن نكمل في بث حلقة جديدة من سلسلة مهمة. منذ مدة لم أنتج حلقات في هذه السلسلة، اللي هي مفاجآت وأسرار قد تسمعها لأول مرة. الأرض مسطحة بالدليل والنازا كاذبة. الآن قبل التطرق إلى هذه الحلقة المهمة، لا بأس أن تدعموا قناتي بلايك والاشتراك فيها. وقبل مشاهدة هذه الحلقة، هناك حلقات سابقة، هم 4 حلقات مهمين ومترابطين ومتعلقين فيما بينهما. الحلقة الأولى مهمة جدا جدا جدا، تابعوها جيدا وسوف تعلمون لما أوصل في بث هذه الحلقة سوف أتطرق إليها. وبقية الحلقة الثانية والثالثة والرابعة هي أدلة علمية أيضا، هي مهمة أيضا، يجب مشاهدة هذه الحلقات. الآن سوف أتطرق إلى حلقة جديدة كما قلت لكم، الحلقة الخامسة بعنوان حقيقة شكل الأرض في ضوء القرآن، مفاجآت لم تكن تتوقعها. نعيد: حقيقة شكل الأرض في ضوء القرآن، مفاجآت لم تكن تتوقعها. كما سلفت وكما ذكرت لكم سلفا، أن الحلقات السابقة كنت أتكلم عن أدلة علمية وحسية. الآن ابتداء من هذه الحلقة سوف أتكلم من الناحية الدينية، وبالضبط من القرآن. لا بأس تابعوا مشاهدة هذه الحلقة، وبعدها احكموا. كل واحد منا لديه عقل، يمكن يعني استنباط شكل الأرض من القرآن من دون من غير لف ودوران. هناك نصوص صريحة، لا اجتهاد في النص كما نعلم، فالنص الصريح لا يمكن الاجتهاد فيه. هناك يعني أي واحد لديه لبس ربما راجع لنقص المعلومات أو عدم إدراك شيء معين، لهذا تبين له أن ذلك النص غامض. الآن سوف نتكلم في هذه الحلقة كما قلت لكم، سوف أعطيكم بعض الآيات مهمة جدا جدا جدا، وسوف تستنتجون مباشرة شكل الأرض. طيب، قلت لكم كما وضحنا في الحلقة الأولى، كما تشاهدون الآن لقطات حول هذه الحلقة، هي تطرقت إلى تكنولوجيا وتقنيات هوليوود في إنتاج صور وفيديوهات. الآن يمكنكم مشاهدة هذه الحلقة لتعلموا أن كل الصور والفيديوهات التي تنشر عبر وكالة ناسا ومختلف الوكالات الفضائية هي مجرد صور أنتجت عن طريق كمبيوتر وبرامج حاسوبية وعبر تكنولوجيا يعني جد متطورة. وهناك حتى الآن الذكاء الاصطناعي يمكن تمويه أي إنسان ويعطيك صورة يعني تقريبا تكون حقيقية وأنت لا تعلم. يجب أن تتعلم هذه التقنيات لكي تفهم ماذا أقصد. يعني يمكنك مشاهدة هذه الحلقة الأولى وسوف تعلم لما أتكلم هكذا. الآن تلك الصور كما قلت لكم وفيديوهات، يعني صور تنتج عبر خاصة يعني عبر البرنامج فوتوشوب، وفيديوهات عبر أحسن برنامج هو برنامج أدوبي بريمير، وهناك برامج كما قلت لكم أخرى تنتج بها تلك الأفلام. الآن تلك الصور والفيديوهات التي نعرفها جميعا هي فقط لنشر فكرهم الماسوني، وتكلمت حول هذه النقطة في الحلقة الثانية. يعني يمكنكم مشاهدة هذه الحلقة كما ترون الآن، وسوف تعلمون لما هم يركزون على أن الأرض كروية إلى آخره. أمرنا الله عز وجل بالتفكر والتدبر في آياته، فقال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن. أنا ركز في هذه الآية بالذات. الله عز وجل لم يخاطب العلماء ولم يخاطب يعني فئة معينة، بل خاطبنا
نحن الإنس، يعني كما ترون اللفظ جاء عامة لم يأتي خاصة. نعم. الآن قال أفلا يتدبرون القرآن. أي إنسان راه يعني راه مكلف بأن يتدبر ويتفكر في القرآن. وهناك آيات أخرى يحثنا الله عز وجل في التدبر في خلق الله، وهذا معروف أيضا. الآن لا يأتي واحد ويقول لي هذه الآية هي خاصة بالعلماء. لا، كلنا معني بهذا الأمر. طيب، سوف ندخل مباشرة في نقطة مهمة جدا، وسوف نتحدث عن أسلوب الاقتران في القرآن. ركزوا معنا جيدا. أسلوب الاقتران في القرآن وهو مهم جدا، يعني معظم الآيات فيها هذا الأسلوب. هذا الأسلوب ليس مجرد تكرار أو حشو، بل هو أسلوب بلاغي مقصود يحمل دلالات تربوية وتشريعية، ويوصل المعاني بأفضل طريقة ممكنة. فهو يؤكد المعنى، يعني ركزوا على هذه النقطة، يؤكد المعنى، يوضح العلاقات بين المفاهيم، هذه نقطة أيضا مهمة، يعزز الفهم والتأثير النفسي، يخلق التوازن وعدلا في التشريع. طيب، ركزوا معنا جيدا. الآن ندخل مباشرة إلى اقتران، كما قلنا لكم أسلوب الاقتران. الآن سوف نتحدث حول موضوعنا، وهو اقتران السماء بالأرض. كما تلاحظون في القرآن الكريم هناك عدة آيات دائما تأتي آيات فيها السماوات والأرض، السماء والأرض، الأرض والسماوات. ذكرت هذا الاقتران، هذا ذكر في حدود 150 آية، وأي مسلم لا يجوز له أن يقول أن هذه الآيات أتت هكذا. لا، كما قلت لكم التكرار هو مهم جدا. الله عز وجل يستخدم هذا الأسلوب لأهمية الموضوع. الآن يقول دائما السماوات والأرض كما تشاهدون الآن في هذه الآيات. الآن أعطيتكم عمدا هذه الآيات ولم أختصر، يعني بقوسين لم أختصر هذا الموضوع. أعطيتكم هذه الآيات على المباشر لتعلموا ما أهمية السماوات والأرض مع بعضهما البعض. لم يقل السماوات لوحدها يعني، ولم يقل الأرض لوحدها، ولم يقل السماوات والشمس، ولم يقل الأرض والقمر. دائما يقول السماوات والأرض. خلقنا السماوات والأرض كما ترون كما ترون له ما في السماوات والأرض، أعلم بمن في السماوات والأرض، رب السماوات والأرض. دائما السماوات والأرض. لما أنتم تتجاهلون في حجم الأرض وتجعلون الأرض كالقزم مقارنة بالسماوات؟ أليس الأرض لها أهمية مثل السماوات؟ دائما اطرحوا السؤال هذا في عقلكم. له ملك السماوات والأرض، يعلم السر في السماوات والأرض، رب السماوات والأرض وما بينهما. التكرار هذا مهم جدا، وهناك 150 آية بهذا الشكل، وهذا مهم جدا. نعم، أترككم يعني تشاهدون وتستطيعون يعني كتابة السماوات والأرض، وسوف ينتج لكم هذه الآيات. كما تعلمون تقريبا يعني ربع القرآن يتكلم حول موضوع الفلك، وهو موضوع جد مهم. ولا يأتي أي مسلم يقولنا إن هذا الموضوع تافه ولا يهمني شكل الأرض كروي أو بيضاوي أو مربع أو مسطح أو إلى آخره. لا، هذا الفكر الذي أنت تتحدث عنه هو الشيطان، يعني بخلاصة يعني القول. الشيطان يعني وسوس لك وقال لك إن هذا الموضوع تافه، وأنت سوف تبقى على هذا الحال وتغير من خلق الله. سوف نتكلم عن هذا الموضوع. هناك آية صريحة تتحدث عن تغيير خلق الله. تمام. انظر إلى السماء والأرض كم أتت 15 مرة كما ترون.
يعني هذا الموضوع ليس بهين، هو موضوع مهم جدا. دائما نعيد 150 آية جاءت بهذا الشكل. نعم، الله عز وجل تعمد في ذكر السماوات والأرض أو السماء والأرض كما ترون الأرض والسماء أيضا جاءت في موضعين. لا تقولوا أن السماوات أولا ثم الأرض، السماوات جاءت هي الأولى، فتقولون أن السماء أعظم من الأرض، فهنا في هذا الموضوعين جاءت أيضا الأرض والسماوات. يعني هذه إشارة مهمة على أن الأرض جد عظيمة. هناك آية تقول وإن الأرض واسعة. الأرض واسعة بالنسبة لله عز وجل، وهي مثل السماء بالضبط. تمام؟ لا تقولون أن الأرض بحجم يعني الذرة تسبح في غبار. تمام. الآن كما رأيتم الاقتران هذا في القرآن، السماء أو السماوات والأرض لم تأتي عبثا. هل تجهلون كل هذه الآيات وتقولون لا يهمنا هذا الموضوع؟ أيها المسلمون، استفيقوا من سبعتكم. أهمية الاقتران شيئين في القرآن الكريم: توضيح والتأكيد، هذه نقطة مهمة، يعني يوضح لك الله عز وجل أن ذلك الشيء مهم، مثل مثلا الشيء الأول، يعني هناك شيئين، مثلا أنت لا تعلم حجم الأرض فيعطيك الاقتران هذا لتعلم حجم الأرض كيف هو. يعني السماوات نعلم أن السماوات عظيمة بالنسبة لتخيلنا نحن، فأعطاك الله عز وجل هذا الاقتران لتفهم أن الأرض مهمة جدا. وسوف نتحدث في هذا الموضوع على أن الأرض خلقها في يومين مثل السماوات بالضبط، يعني يومين ويومين، وهذا أيضا هذه مقارنة جد مهمة. أوكي، الآن نكمل إظهار ترابط بين المفاهيم، مقارنة بين المتناقضات. سوف أعطيكم أمثلة حول 3 نقاط هذه التي تم ذكرها. توضيح والتأكيد. الاقتران يساعد في توضيح المعنى وتقويته من خلال ذكر شيئين مترابطين ببعضهما البعض، مثل ما ذكر سلفا في موضوع السماوات والأرض، يعني 150 مرة. نكمل. مما يجعل الرسالة أوضح وأكثر ثباتا في الذهن. مثال:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. كما ترون الاقتران هذا الصلاة بالزكاة هم عبادتين مختلفتين، لكن لما ندقق فيهما الاقتران يؤكد على أن أهمية الجمع بين العبادات الروحية الصلاة يعني والعبادات المالية. هذا النقطة الأولى، توضيح والتأكيد. الآن النقطة الثانية، إظهار الترابط بين المفاهيم. عندما يقترن الله بين شيئين فإنه يبين العلاقة الوثيقة بينهما، مثل العلاقة بين الإيمان والعمل الصالح، أو بين الدنيا والآخرة. مثال: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. هنا يتضح أن الإيمان لا يكتمل إلا بالعمل الصالح، فلا يكفي مجرد تصديق القلبي دون تطبيق العمل. يعني نرجع إلى موضوع السماوات والأرض، يعني لو أن مثلا الأرض غير موجودة، هل السماوات تكفي؟ لا، السماوات دائما لها علاقة بالأرض، وهي علاقة جدا مهمة. والغرب مع الأسف جعلوا أن الشمس جعلوها كبيرة وضخمة مقارنة بالكواكب والنجوم والأرض، والأرض قزموها تقزيما. هذا دليل هنا يحاربون العقيدة مباشرة، خاصة العقيدة الإسلامية. ولكن لا يفلحون يعني مع التكنولوجيا هذه. هم صحيح يمتلكون هذه التكنولوجيا، ولكن نحن أيضا نفهم ونحاول فهم هذه التكنولوجيا لمحاربة هذا الفكر. تمام. الآن النقطة الثالثة، مقارنة بين المتناقضات. يستخدموا الاقتران لمقارنة بين المتناقضات مما يبرز الفرق بينهما بوضوح، مثل مقارنة بين الجنة والنار أو الخير والشر. مثال: فريق في الجنة وفريق في السعير. هذه المقارنة تعزز فكرة الأساسية بأن هناك طريقين في الحياة، ولكن كل منهما له عاقبته. الآن بخلاصة، اقتران السماوات والأرض كما ذكرنا، ارتباط ذكر السماوات والأرض معا في آيات كثيرة، ركزوا، في آيات كثيرة يعكس التكامل والتوازن بينهما. يعني مثلا القصر له الأرضية، وفوق الأرضية تلك نجد السقف. فهنا تشبيه بسيط حول هذا الموضوع الذي نتكلم عنه. السماوات هي فوق الأرض هي عظيمة مثل السماوات. تمام. هذا يمكن أن يفهم على أن الأرض ليست مجرد كوكب صغير، هذه مجرد نظرية وضعها إنسان معين ونشره، تم نشره باستخدام يعني التكنولوجيا خداعة، وقال على أن الأرض تم تصويرها وإلى آخره، ومشت البشرية بهذا الاتجاه. وهناك الكثير من يعني اقتنع بهذا الموضوع، وأصبح مع الأسف هناك من الناس يعني خاصة المسلمون الله يهديهم يؤولون الآيات لكي يتماشى مع الفكر الغربي، وهذا خطأ. أولا، قبل تأويل أو تفسير الآيات، إن كانت تلك الآيات صريحة، لما التفسير؟ الله عز وجل قال لنا: وإلى الأرض كيف سطحت. لما نحن نؤول؟ لما؟ هل لما نرى أن الأرض كوكب كما رأيتموها، يعني تلك الصورة هي مصنوعة فقط بالفوتوشوب، والفيديوهات مصنوعة أيضا بأدوبي بريمير، نأخذ تلك الصورة ونسقط على الآية؟ لا، خطأ. طيب، الاقتران ذاك ب150 آية، ركزوا، هي ذات أهمية متناسبة مع السماوات، يعني الأرض متناسبة مع الأرض في خلق الله وعظمته. يشير هذا أيضا على أن احتمال أن الأرض ليست محصورة في تصورنا الحديث يعني كما يرونها معظم الناس، بل أكبر وأعظم بكثير. دائما القرآن يصحح لنا بعض المفاهيم ويرجعنا إلى طريق الصواب. هناك آيات جد مهمة أيضا هيا معنا نتمعن فيها لكي نستنتج النموذج الأنسب لشكل الأرض الحقيقي، ولا ننسى أن هذا الشكل الذي سوف نتخيله نحن، يعني ولا واحد شاف الأرض
يعني بعينيه، يعني في عامة، لأن الأرض ببساطة واسعة وكبيرة. نحن نتصور ذلك الشكل ونسقطه على عدة آيات، ويجب أن يكون ذلك النموذج متوافق مع كل الآيات. يعني لو نرى أن آية واحدة متعارضة حول الشكل المفترض للأرض، سوف نعدل فيه إلى آخره. طيب، كل واحد فينا يتخيل كيف تكون هذه الأرض. نقرأ مع بعضنا البعض. قال الله عز وجل: ومن الأرض مثلهن. الآن الآية السابقة التي تسبق هذه الآية هي كانت تتكلم حول السماوات السبع. طيب، هذه الآية تشير إلى أن هناك مثيلا للأرض مثل السماوات. دائما الله عز وجل دائما يقترن الأرض بالسماوات كما ترون. حتى هذه الآية فهناك اقتران. الآية التي لو ترجعون إلى القرآن سوف ترون آيات تتحدث عن السماوات، وهم يعني في القرآن الكريم ذكر أن هناك 7 سماوات، ثم جاءت ومن الأرض مثلهن، هن ترجع إلى السماوات. كما للسماوات بعض المفسرين يرون أن المقصود هو أن الأرض مثل السماوات في العدد أو الطبقات، بينما آخرون يرون أن هناك أراضٍ أخرى في الكون قد تكون متجاورة أو بعيدة، مما يدعم تصور وجود أبعاد أو عوالم أخرى لم تكتشف بعد. نعم، هذا هو الأرجح. يعني الأرض هذه واسعة جدا، نحن نعيش في العالم الأول، يعني القارات الست التي نعلمها الآن. بعد القارات الست نجد أنتاركتيكا كما بيناها في الحلقات السابقة. الأنتاركتيكا هي محيطة بالأرض كاملا، وبعد أنتاركتيكا سوف نجد أراضي أخرى وقارات أخرى إلى أن نصل إلى الأرض السابعة. تمام. الآن السماوات، حجم السماوات كما نتخيل هي كبيرة جدا. الآن لكل سقف يجب أن يكون تحته أرض. تمام. لا يمكن أن يكون السقف بدون أرض، يجب أن يكون أن تكون الأرض هذه فوقها سماء. تمام. الآن نكمل. طيب، الآن سوف نتصور أن في ذهننا أن الأرض هذه هي عبارة عن 7 عوالم أو 7 أراضي، فوقها مباشرة تكون السماء. وهذا لا يتعارض الآن حاليا، لا تتعارض في مختلف الآيات التي تم ذكرها إلى الآن، يعني 150 آية زائد هذه الآية التي ذكرناها. والآن نقرأ مع بعضنا البعض آية أخرى تتكلم. قال الله عز وجل: وفي الأرض قطع متجاورات. الآن هذه الآية مهمة جدا، وهذه الآية سوف تدعم كثيرا 7 أراضي المتجاورة. تمام. يعني هناك، يعني حسب الآية هذه هناك قطع متجاورات، أي هناك قارات، هناك أراضي لا نعلمها نحن متجاورات. قد يفهم منه أن الأرض ليست مجرد سطح واحد أو كوكب يعني محدود. يعني لو نتخيل أن الأرض كوكب، فهل هذه الآية تنطبق على حول ذلك الكوكب؟ لا. تمام. أما أصلا الكوكب ذاك يعني مجرد ذرة تسبح في غبار كما نراها الآن في هذه الصورة، لا تتوافق إطلاقا حول مختلف الآيات التي تم ذكرها، الاقتران السماوات والأرض. يعني هل الأرض ذرة في غبار يقترن الله عز وجل بحجم السماوات هكذا؟ لا، الأرض سوف تكون يعني أسفل السماء دائما، يعني السماء يجب أن تكون فوق الأرض مباشرة، يعني كما نراه يعني بهذا الشكل يعني البسيط. تمام. الآن سوف ندقق في الشكل لما نقرأ الآيات هذه. بل هي عالم أعظم وأكبر مقسم إلى قطع يمكن أن تكون متجاورة بشكل مادي أو متصلة بطريقة لا ندركها حاليا. يعني بعد أنتاركتيكا سوف نجد عوالم أخرى. ولا ننسى أيضا موضوع يأجوج ومأجوج، يعني يأجوج ومأجوج ممكن يعيشون في الأرض الثانية. تمام. يعني الفكر سوف يصبح يعني كما ترى أيها المسلم بهذا الفكر سوف تتسع لك المفاهيم وتصبح تدرك معنى هذه الآيات. كما ترون هذا النموذج الآن أعطيتكم يعني نموذج آخر حول تصور الأرض
كما ترون هناك يعني عدة عوالم. في كل عالم نجد طبقة جليدية، يعني حدود الأرض الأولى الثانية إلى أن نصل إلى الأرض السابعة. ممكن أن تكون هذه العوالم تحت بعضهم أيضا، يعني في شكل مدرج. أوكي، يعني هذه الصورة سوف تكون متوافقة كثيرا مع هذه الآيات التي تملكها. إضافة إلى ذلك، فكرة القطع المتجاورة يمكن أن تتسع لتشمل احتمالات مختلفة، مثل أراضي أو قارات كما قلنا مخفية عنا لا نعلمها. يعني حاولوا قديما تخطي أنتاركتيكا ولكن فشلوا. لماذا؟ لأن الجو غير مناسب. يعني الطائرة لما تغوص في تلك القارة سوف تتجمد. وهنا يعني هناك حكمة بالغة. الله عز وجل لما قال أو لما ذكر لنا قصة يأجوج ومأجوج، يعني إلى حد الساعة لا يستطيعون يعني الدخول إلينا. لماذا؟ لأن السد الذي بناه ذو القرنين هو المخرج الوحيد الذي سوف ينفذون منه. وكذلك الإنس لا يستطيعون أيضا الدخول إلى عالم يأجوج ومأجوج لحكمة بالغة. يعني لهذا السبب لا يمكن لأي إنسان أن يستطيع التوغل إلى الأراضي السبع. قلنا الأراضي أو قارات مخفية كما توحي الخارطة التي أرفقناها، والتي قد تكون خلف المحيطات أو داخل أبعاده أخرى من أو داخل أبعاد أخرى من الواقع. أراضي ضمن نظام موازي مثل عوالم أخرى غير مرئية لنا، ولكنها جزء من الأراضي كما يشير إليها النص القرآني. أبعاد روحية ومادية التي تتقاطع مع المفهوم الأراضي. وباش نفهمكم مليح يا جماعة، دائما الله عز وجل يذكر لفظ الأرض ولم يذكر بتاتا كلمة أراضي. الأرض وحدها، يعني الأراضي أو العوالم، أنا أسميها عوالم، هي كلها تشكل أرض واحدة. أوكي، لا مفهوم الأرض والسماوات. هذه التأملات تدفعنا لنتفكر في تدفعنا للتفكر في رحابة خلق الله وإدراك عجزنا عن إحاطة الكاملة بعظمته، كما قال عز وجل: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. تمام، كل هذا التقدم التكنولوجي وإلى آخره إلى حد الساعة كما ترون دليل بأعينكم، ما زلنا بعيدين كل البعد عن إدراك الحقيقة مثل هذه النقطة بالذات. لا نعلم كيف شكل الأرض. نعم، نحن نستطيع التخيل انطلاقا استنادا من آيات، ولكن إلى حد الساعة لم يتمكن أي إنسان في إدراك شكل الأرض الحقيقي. نحن صورنا العالم الأول فقط، يعني القارات، ما حتى القارات التي تم تصويرها خدعت البشرية بجعل تلك الصور في شكل كرة، يعني يمكن استخدامها بالفوتوشوب. يعني هم جمعوا صور لقارات الخمس وجعلوها في شكل كرة، ولكن في الحقيقة هي خريطة التي تعتمد انطلاقا من الخطوط الجوية للطيران، يعني مثل هذه الخريطة بالذات. تمام، هاي الآن سوف نتكلم عن شكل المفترض للأرض. كما ترون العالم الأول الذي نعيش فيه هي بهذا الشكل، ومن المفترض أن تكون هذه المنطقة هي للقوم الذين لم يفقهوا قوله. وبعد العالم هذا سوف نجد السد، وبعد السد نجد العالم الذي يعيش فيه يأجوج ومأجوج، والله أعلم. يعني هناك ببساطة هناك يعني كما أعطيتكم في هذا النموذج، نموذج افتراضي 7 عوالم تحت بعضهم البعض. طيب، هذا النموذج هو الأنسب، هو الأقرب لفهم كل هذه الآيات، وهي مطابقة جدا للآيات التي تملكها الآن. كما نرى هذا النموذج المفترض للغرب، هذا النموذج لا يتطابق بتاتا مع ما ذكر سلفا.
الأرض كما ترون صوروها أو وضعوها في نموذج يعني محتقر، يعني كما نقول. الشمس ضخموها كما تعلمون أن الشمس هي من علامات يعني الدجل، يعني الماسونية. هم ينشرون الفكر الماسوني، يعني يعتبرون أن الشمس أحد الآلهة. الآن ضخموها بهذا الشكل، والأرض صغروها يعني حجم يعني يكاد لا يرى. هل يا ترى لما تقرؤون الآيات 150 آية خلقنا السماوات والأرض، هل يعني يقصد بهكذا؟ السماوات، وين هي السماوات أولا؟ إن نفترض أن السماوات مثلا فضاء، يعني فضاء بقوسين وفراغ. يعني أولا السماء محوها إطلاقا من هذا النموذج، وثانيا الأرض صغروها تصغيرها. يعني سوف نقرأ مع بعضنا البعض آيات أخرى، وسوف نتحدث عن هذا الموضوع بالذات. هل يا ترى هل يعقل أنكم تؤمنون بهذا النموذج؟ نعم، نكمل. طيب، هذا النموذج معارضة كبيرة بما أتانا القرآن الكريم. هذا غير موافق بتاتا لما ذكر في الآيات التي تم ذكرها في هذه الحلقة بالذات. تمام، أنا خيرت لكم بعض الآيات التي سوف تتعارض مع هذا النموذج. أما هذا النموذج المفترض، الآن اجتهدت وبحثت عن الشكل المفترض للأرض حسب تصورنا نحن كمسلمون، وحسب ما جاء في القرآن الكريم. الأرض سوف تكون بهذا الشكل. يعني هناك 7 سماوات كما ترون في هذا النموذج، لكل سماء لها أرض، يعني لها عالم. وبخلاصة القول هناك 7 عوالم يشكلون الأرض كليا، وفوق الأرض هذه هناك 7 سماوات. يعني لكل سماء لها أرض خاصة. تمام، كما ترون. هذا مجرد نموذج افتراضي، ويمكنكم يعني الاجتهاد في هذا الموضوع. الآن كما ترون السماوات، هناك نجوم وكواكب والشمس والقمر يسبحون في هذه السماوات. يعني هناك 7 سماوات. الآن هناك أدلة في السنة النبوية سوف نتكلم عنها في الحلقات القادمة. هناك الشمس تدور في سماء معينة، القمر في سماء معينة، إلى آخره، كواكب والنجوم كذلك. الآن كما ترون حجم الشمس والقمر والنجوم والكواكب هي صغيرة جدا مقارنة مع الأرض. هي مجرد مصابيح كما ذكر لنا القرآن، عكس ما يروج لنا في الغرب وما تعلمناه في النماذج السابقة أن الأرض هي كوكب. لا، خطأ، هذا خطأ فادح. تمام. هل يعقل أنك مقتنع أيها المسلم أن عرض الآن سوف عرض الأرض بهذا الشكل؟ يعني الآن سوف نتحدث عن موضوع الآن جد مهم، هو شوفوا معي مليح. قال الله عز وجل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. طيب، الجنة معروفة، الجنة عظيمة وواسعة، ولا تقولون أن الجنة كوكب. لا، الجنة هي واسعة جدا. تمام. وصفها الله عز وجل بأن عرضها هي السماوات والأرض معا. لم يقل السماوات وحدها، ولم يقل الأرض وحدها. الأرض، هل يا ترى يعني في النموذج الذي تعلمتموه في المدارس، هل الأرض هكذا؟ يعني الأرض نزيد له السماوات لكي نستنتج الجنة، أم هي بهذا الشكل؟ الأرض عظيمة جدا مثل السماوات، وعرض السماء يعني من تحت إلى الأعلى نستنتج حجم الجنة. يعني عظمة الخلق الله في لما نتصور حجم الحقيقي للأرض، سوف يتسع فكرنا وعظمة الخلق الله يعني في خلق الجنة. لا،
عكس ما يروج في هذا النموذج. هذا كارثي، النموذج هذا كارثي. يعني أي مسلم عاقل، يعني هل يا ترى أنت مقتنع بهذا؟ لا، هذا مجرد نموذج افتراضي افترضه إنسان وقال على أن الأرض كوكب وإلى آخره. بخلاصة لم يذكر في القرآن الكريم، ركزوا معنا، ولا آية ذكرت على أن الأرض كوكب أو كرة أو كروية الأرض، يعني بهذا الشكل يعني بالذات. ابحثوا في القرآن والسنة، إن وجدتم يعني أن الأرض ذكرت معها كوكب فقولوا لي. تمام؟ لن تجدوها. دائما الله عز وجل يقول الأرض دائما باللفظ هذا، الأرض، ولم يقل أراضي. الأرض دائما. السماء دائما تارة يقول السماء وتارة يقول السماوات. هذا تنبيه على أن السماوات والأرض معا هي عرضهما يعني معا هما للغاية، يعني متسعان جدا. تمام؟ ويشكلون يعني عرض الجنة، يعني تقريبا كما شبهها الله عز وجل في القرآن. تنبيها على اتساع السماوات والأرض معا. الجنة عرضها كعرض السماوات وعرض الأرض معا. هنا نتأمل قليلا. وهناك آية أخرى أيضا تتحدث عن الجنة وهي عرض السماوات والأرض أيضا. الآن آية أخرى وهي مهمة جدا ختمتها يعني في الأخير. قال الله عز وجل: وإلى الأرض كيف سطحت. هذه سورة الغاشية. لم يقل كورت. ببساطة هذا اللفظ صحيح، لا يمكن اجتهاد فيه. طيب، هنا في ظاهر الآية نفهمها أن الأرض مسطحة، أن الشكل كما قلنا يمكن اجتهاد فيه، حجم الأرض ومقارنتها بالسماوات إلى آخره. الآن هي في الظاهر يعني كالكل أن الأرض مسطحة الشكل. نبقى على هذا حتى نجد دليل آخر يخبرنا أن الأرض كرة الشكل في العموم. يعني لو نجد آية أو حديث يقول بصريح العبارة أن الأرض كوكب أو كرة، فنقول لكم لقد صدقتم. تمام؟ ملاحظة: لا يوجد نص قرآني ولا من السنة كما قلنا سلفا أنه جاء اللفظ ولو مرة على أن الأرض ذكرت بأنها كرة أو كوكب أو كروية الأرض. يقولون من يدعون أن الأرض هي كوكب أو كرة أو ما شابه ذلك، يعني بيضاوية إلى آخره، أن نموذجهم كبير لدرجة، يعني يقولون أن هذا الكوكب كبير جدا لدرجة أننا نرى دائما سطح الأرض مستوي، لكن في العموم هي كرة. طيب، ركزوا معنا لكن في العموم هي كرة. طيب، سهل جدا العبارة الثانية هذه، لكن على العموم هي كرة. لا يوجد ركزوا معنا دليل من القرآن أو السنة أو دليل بالصور الحقيقية. لا تأتون بالصور يعني مصنوعة بالحاسوب أو فيديو مصور. هناك فيديوهات لايف يقولونها بث مباشر، هم في الحقيقة يصنعون فيديو ويعملون بث مباشر. لا، هذا لا تنخدعوا في مثل هذه الخرافات. أعطونا صورة حقيقية تثبت أن الأرض كرة، يعني من غير يعني استخدام الفوتوشوب. يمكن يعني التحقق من صحة الصور تلك باستخدام برامج أخرى. يعني يمكنكم الاطلاع في الحلقة الأولى كيف يمكن يعني تحقق. بالنسبة للصور التي شفناها كلها فوتوشوب، يمكنني إثبات فبركتهم، وأيضا فيديوهات نازا مفبركة يمكنكم التحقق من هذا عبر قناة. يعني لقد قمت بعمل فيديو يوم، يعني أطلقت وكالة فضائية إكس فيديو مباشر، يعني بث مباشر حول إطلاق صاروخ، وهناك عدة أخطاء في ذلك الفيديو تم فضحهم الحمد لله. يمكنكم متابعة هذا الفيديو، تجدونها عبر قناتي. مفبركة أيضا استخدموا تقنية أدوبي بريمير. طيب، لا يمكن أن نقول أن القرآن قد أخطأ. لا، أنتم من أخطأتم وأسأتم أسأتم يعني في فهم هذا الموضوع.
الآن كما قلت لكم نختم بهذه الآية: قل أئنكم لا تكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. طيب هنا نرى أن كما تعلمون أن السماوات خلقها الله عز وجل في يومين. تمام. أيضا الأرض كما ترون هذه الآية بالذات خلقها الله عز وجل في يومين أيضا. وليس هذا فقط، حيث ذكر أن وخلق الأرض في يومين ثم خلق السماء التي كانت من قبل دخان ثم استوى إلى السماء فسواهن في يومين آخرين، يعني الأرض يومين في يومين والسماء في يومين. ثم دحى الأرض ودحيها أنه أخرج منها ماء والمرعى وخلق الجبال والجماد والأكمام وما بينهما في يومين، يعني كل ما في هذه الأرض خلقها في يومين أيضا. يعني نستنتج أن الأرض وما فيها خلقها في 4 أيام. فلما تقزمون أنتم الأرض وتجعلونها في شكل كوكب صغير جدا في ذرة تسبح في فضاء؟ أيعقل أنكم تؤمنون بهذا النموذج؟ هذه المعادلة بسيطة، يعني بسيطة جدا، ستفهمون وتدركون الحقيقة. الأرض وما فيها خلقها في 4 أيام والسماء خلقها في يومين. لكم الحكم في هذه الآية. يعني هذه الآية يعني صادمة لكم، صادمة لكم. يعني إن لم تصدقوا هذه الآية فقد كفرتم يعني. وبين قوسين الآية صريحة، يعني لا يحتاج إلى تفسير إطلاقا. تمام. حتى السماء خلقها في يومين كما تشاهدون. نختم مع بعضنا البعض بآية مهمة جدا. قال الله تعالى، انظر هنا: فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. هم يتبعون خطة الدجال والشيطان، وأظنهم أنهم نجحوا في تغيير خلق الله، يعني غيروا شكل الأرض الأرض العظيمة والواسعة إلى كرة قزم تسبح في فضاء، والناس يتبعونهم عادي جدا وباستخدام التقنيات التكنولوجيا أيضا، يعني منذ زمن. يعني حتى الأفلام، يعني المونتاج للأفلام الأسود والأبيض، كان هناك مونتاج من قبل نحن لا نعلم. يعني يصورون شكل الأرض قبل إطلاق أول صاروخ، يعني كما يقولون لتصوير الأرض. هم أخذوا تلك الصورة قبل إطلاق الصاروخ بعشرات السنين. يعني يمكنكم يعني البحث في هذا الموضوع. أنتم تجهلون تلك التقنيات، تعلموها وستعرفون الحقيقة. يعني الجهاز الكمبيوتر هذا الذي وصل إلينا يعني في التسعينات هم يمتلكونه منذ زمن. يعني الأرض ليست هكذا يعني كما تتصورون، وبذلك الحجم يعني البسيط والقزم الصغير. الأرض واسعة وعظيمة مثلها مثل السماوات. الأرض واسعة وعظيمة مثلها مثل السماوات. أنتم جعلتموها، أقصد السماوات، جعلتموها أيضا فراغ وفضاء، وهي بالعكس هي توجد سماوات بالفعل. تمام. الآن أنتم أي واحد يعني يعارض هذا الفكرة فهو قد ساهم في تغيير في خلق الله ببساطة جدا. فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. الله عز وجل خبرك، أنت تتعمد في تغيير خلق الله. الأرض هي مخلوق من مخلوقات الله، السماوات أيضا، الشمس، القمر، النجوم، الليل والنهار، كل هذه الآيات، كل هذه المخلوقات هي مخلوقات الله. أنت ساهمت في تغيير من خلق الله عمدا بحجة أنك رأيت صورة معينة
وصدقتها وقلت لا، إنهم صعدوا إلى الفضاء، إنهم صعدوا إلى القمر، وأنت لا تعلم أن تلك الصور والمشاهد الفيديوهات هي مصنوعة بأدوبي بريمير، يعني بالفوتوشوب بأدوبي بريمير بتقنيات هوليود. هم يصنعون أفلام باستخدام هذه التكنولوجيا وليست حقيقية، يعني تلك الصور. تمام. الآن في الأخير نقول لكم أعيدوا النظر في البحث حول شكل الأرض. أعطيتكم أنا نموذج المقترح بالنسبة لي أن شكل الأرض يعني هذا مجرد فكرة، ويعني مجرد نموذج أخذته ووجدته يعني الأنسب، يعني هذا الشكل هو الأنسب، يعني لما نقرأ يعني كل الآيات هو متوافق كثيرا مع آيات الله. تمام. نواصل في بث الحلقات القادمة إن شاء الله مستقبلا، ونختم إن شاء الله. لا تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا بالدعاء، والسلام عليكم.